بص بقى يا سيدي الفاضل، دلوقتي احنا ادي الكود بتاعنا اللي انا بعته لكم، اللي هو الفايل اللي اسمه beam.m. اوكي. الفايل ده بيزيكلي في الاول بيفضي الميموري والسكرين وكل حاجه شغاله. اول حاجه بيقول لي على elements، طول البيم، عرضه، الثيكنس بتاعته، مودولس اوف الاسيست بتاعته، والدنسي بتاعته. دي الداتا بتاعت المساله. بحب دايما ان انا اي برنامج احط الداتا كده في الاول. خلاص. فدي الداتا بتاعت المساله. الخطوه اللي بعديها ان احنا بعد ما من الجيومتري بنحسب الاريا بتاعت البيم والسكند مومنت اوف اريا بتاع البيم اللي هم الاي والاي. اوكي. الخطوه اللي بعديها بنقسم طول الاليمنت، طول البيم على عدد الاليمنتس اللي هو يطلع لنا ايه، يطلع لنا طول الاليمنت. كده عرفنا كل حاجه. ناخد الخطوه اللي بعديها ان انا اعمل الستيفنس ماتريكس بتاعت الاليمنت. اوكي. ده اليمنت ستيفنس ماتريكس. هنا الماتريكس دي ستاندرد، احنا منقوله من كتب تانية، كتب كتيره موجوده فيها الكلام ده، يعني ما هياش اختراع يعني. اوكي. هي عباره عن اي اي على ال element cubed ال cubed. خلاص. انا بحب اكتب ال على ال على ال، يمكن بس ده ايه، ده من تاريخ قديم في البروجرامينج، ان انا كده المفروض دي اسرع من لو كتبت على ال كيوب. لكن طبعا في فرق دلوقتي مع سرعه الكمبيوتر ما بقاش كبير، لكن ساعات العادات القديمه اللي عند الواحد ما بيعرفش يتخلص منها بسهوله. المهم، فدي 4 في 4، دي الستيفنس ماتريكس بتاعت الاليمنت. اوكي. اللي بعديها على طول الماس ماتريكس بتاعت الاليمنت، برضو اهي الدنسيتي في الاريا في الطول على 420. ده كده ايه، ده الستاندرد فورم بتاعت ال 2 باي 2 اليمنت. اوكي. اللي هو سوري 2 نود اليمنت، وكل نود فيها 2 ديجريز اوف فريدوم، الدبليو والدبليو برايم. فدي الماس ماتريكس ودي الاليمنت ماتريكس. المساله بتاعتنا دلوقتي ان احنا بنعمل اسمبلي. المفروض ان انت في الفاينيت اليمنت بروبلم ان انت بتجيب البيم كلها وتقسمها لمجموعه من الاليمنتس. في المساله دي احنا عاملينهم كلهم باطوال واحده، كلهم نفس الطول. بشكل عام مش ضروري طبعا يبقوا نفس الطول، احنا بنستسهل ونعملهم كلهم نفس الطول. المساله بتتحل برضو بكفاءه عاليه. خلاص. المهم، بعد كده بنخلق الجلوبال ستيفنس ماتريكس، بنعملها زيروز. خلاص. زيروز هنا عدد الاليمنتس زائد 1 في 2. ايه عدد الاليمنتس زائد 1 في 2 ده؟ لو عندنا النهارده 10 اليمنتس هتلاقي ان البيم بقى فيها 11 نود. لو هي اليمنت واحد يبقى انا عندي 2 نودز، الاولى والاخيره. فدايما عدد النودز يزيد عن عدد الاليمنتس بواحد. اوكي. وبعدين ضاربين هنا في 2. الاثنين دي علشان كل نود عندها 2 degrees of freedom، الديسبيسمنت والسلوب. خلاص. فيبقى 2 في عدد الاليمنتس زائد 1. والفانكشن بتاعت زيروز دي واحده من الفانكشنز اللي موجوده في الماتلاب، بتعمل لي ماتريكس كلها اصفار. خلاص. كان زمان كان المفروض اكتب ايه، كوما واعيد دي تاني 2 في ان اي زائد 1. دلوقتي هو بيفهم ان زيروز على طول عباره عن ايه، ماتريكس مربعه. لو انا عايز اغيرها بقى ساعتها هبتدي اقول له هدي له كوما 1 كوما وات ايفر. لكن المهم ده ايه، ده مش موضوعنا، احنا عايزين نفتح سكوير ماتريكس. ففتحنا كي جلوبال ستيفنس ماتريكس وجلوبال ماس ماتريكس. بعد كده بنعمل ما يسمى بالاسمبلي، بنبتدي نملى الماتريكس دي. خلاص. نملاها ازاي؟ بناخد، لان كل الاليمنتس زي بعض، فنفس الستيفنس ماتريكس ونفس الماس ماتريكس لكل الاليمنتس، صح؟ بنبتدي ناخد جزء عند كل اليمنت. خلينا ناخد اكزامبل بسرعه. دلوقتي لو انا عندي اول اليمنت، هنا العداد ده بيعد على الاليمنتس اهو من 1 لان اي. لو انا عندي الاليمنت رقم 1، خلاص، اجي على الجزء ده وبص، ديا ايه، عباره عن 1 في 2 ب2 ناقص 1 ب1، صح؟ يبقى الرقم هنا هيبقى 1. هنا 1 زائد 1 ب2 في 2 ب4. يبقى هنا بقول له من 1 ل4. اوكي. 1 كولوم 4، يبقى كل الصفوف
من الصف الاول للصف الرابع. بعدين كوما، نفس الكلام متكرر هنا من 1 ل 4، يبقى والاعمده من 1 ل 4. يبقى اكشلي هو هنا ايه؟ خد الجزء بتاع كي جلوبال اللي من 1 ل 4 وفي الاعمده يعني في الصفوف، وهنا في الاعمده من 1 ل 4 برضو خد ماتريكس 4 في 4. اوكي؟ وقام جابها طلعها هي وجمع عليها الاليمنت ستيفنس ماتريكس. اوكي؟ وقام حاططها تاني في مكانها. ده كده اول اليمنت. في الاصل الماتريكس دي كانت متصفره، مش كده؟ كلها اصفار. فيبقى هو اكشلي هنا في الاليمنت الاولاني ما خدش حاجه، ده 0 في 0، مش كده؟ دي ماتريكس 4 في 4 كلها اصفار. جمعنا عليها كي اي، يبقى كمان لو كنت حطيت الكي اي بالظبط، مش كده؟ ورجعت حطيتها في نفس المكان. نفس الكلام عملته بالنسبه ايه؟ للماس ماتريكس. خلاص؟ تعالى بقى الخطوه اللي بعديها، اي ب 2. اوكي؟ لو جيت هنا وشفت لو اي دي ب 2، يبقى 2 في 2 ب 4، 4 ناقص 1 ب 3، يبقى هنا من 3 اللي هو ثالث صف. سيبنا الصف الاولاني والثاني، خلاص؟ ثالث صف. وهنا من الثالث للكام؟ 2 زائد 1 ب 3 في 2 ب 6، يبقى من 3 ل 6. هتلاحظ ان هم 3 4 5 6 4 صفوف برضه. اوكي؟ وهنا في الاعمده هنلاقي برضه من 3 ل 6. يبقى انا خدت برضه ماتريكس ثانيه 4 في 4، بس المره دي بدل ما كانت شغاله من 1 ل 4 شغاله من 3 ل 6. اوكي؟ هتلاحظ ان في انترسكشن ما بين الماتريكس الاولانيه او السب ماتريكس الاولانيه والسب ماتريكس الثانيه، اللي هي الحته من 3 ل 4، 3 و4 3 و4 2 في 2، صح كده؟ المهم خدت بقى في الحاله دي، انا لما خدت اللي موجود خدت الاصفار وخدت اللي كان محطوط من الاليمنت السابق، مش كده؟ فالمره دي بقى عند الاليمنت نمبر 2 دي مش اصفار كلها، ده فيها حاجه قديمه، صح؟ فيها حاجه قديمه، وقمت جامع عليها الاليمنت ستيفنس ماتريكس. كده اكرر بقى الموضوع ده من 1 ل n. المساله بتاعتنا كانت 3 في 3 اليمنتس بس، خلاص؟ فيعني عندي ايه؟ 4 نودز، يعني كي اي دي كي جلوبال وام جلوبال هيبقوا 8 في 8. خلاص؟ هلاقي نفسي عملت ما يسمى بالاسمبلي في الفاينايت اليمنت، جمعت كل اليمنت على الثاني بحيث ان الجلوبال ماتريكس دي بتمثل لي الاستراكشر كله. خلاص؟ خلصنا اللوب دي بتاعت الاسمبلي، بنروح على طول بعديها على ما يسمى بالباوندري كونديشنز. هنا انا قلت ان المساله دي البيم هتبقى فيكست فري كانتليفر بيم. يعني فيكست فري يعني ايه؟ يعني الديسبيسمنت الاولانيه بتاعتها بصفر والسلوب الاولاني بتاعها بصفر. خلاص؟ فبقوم شايل الصف الصفين، الصف الاول والصف الثاني والعمود الاول والعمود الثاني. هنا شلت صفين، لما بحط براكتس فاضيه كده بيقوم شايل الصفين خالص، مش يحطهم بصفار، لا بيشيلهم. فبقت الماتريكس بدل ما كانت هنا طلع من هنا الماتريكس 8 في 8، شلنا صفين وعمودين بقت 6 في 6. وكذلك في الماس ماتريكس. فيفضل عندك دلوقتي الكي جلوبال والام جلوبال عباره عن ايه؟ عباره عن ماتريكس 6 في 6 كل واحده فيهم. دي كده البيم ماتريكس بعد ما حطينا عليها الباوندري كونديشنز. المفروض الخطوه اللي بعد كده بقى انك تاخد ام جلوبال وتعمل لها انفرجن، تضربها في الكي وتجيب الايجن فاليو، يقوم يطلع لك الناتشرال فريكونسيز بتاعه الكانتيليفر دي. تمام كده؟